الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فنحن مع سورة الطارق، وهي سورة مكية. وقلنا فيما مضى أن السور المكية فائدة معرفة أنها سورة مكية أو سورة مدنية، أن السورة المكية تهتم في الغالب في إثبات النبوة والتوحيد وذكر القيامة وذكر البعث، وأن الإنسان مرتبط بأن يعرف البعث، لأن الإنسان إذا شعر أن الموت نهايته وأنه محاسب بعد الموت سوف يحسن كثيرا من أخلاقه، كما قال المثل: من أمن العقوبة أساء الأدب. فالإنسان دائما إذا أمن أنه لا يعاقب على فعله فإنه في الحقيقة يفعل المنكرات والموبقات. نعم، إذن عندنا هذا الأمر الأول. الأمر الثاني أن الله يقول سبحانه وتعالى في نهاية السورة: والسماء ذات الرجم، والأرض ذات الصدع، ذات الصدع. إذن هناك قسمان. القسم الأول هو والسماء ذات الرجع. إذن عندنا قسم، وعندنا والأرض ذات الصدع. السماء ترجع بالمطر، والسماء ذات الرجع. عندنا المياه البحار تضربها الشمس، يتبخر، يصعد إلى طبقة عليا، يصادف بعض البرودة فيتكون السحاب، ثم ينزل في مكان آخر. إذن السماء ترجع لنا ما أخذت منا. إذن والسماء ذات الرجع، أي أنها تعيد لنا ما أخذت منا. والأرض ذات الصدع، أي أن النبات يخرج بتصدع الأرض. عندما تضع بذرة في الأرض ثم تدفنها وتسويها، عندما يكتب الله أن تخرج هذه البذرة منها شجرتها، ماذا يحدث؟ تتصدع الأرض. إذن الرجع المقصود به المطر، والصدع المقصود به النبات. إذن الرجع المطر، والصدع النبات. هل هناك آية شبيهة بهذه الآية بالمعنى أو في المعنى؟ فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء، إذن والسماء ذات الرجع، وشققنا الأرض إذن والأرض ذات الصدع. لذلك عندما تتدبر القرآن بكثرة تجد أن آياته متوافقة، متصلة بعضها ببعض، متصل بعضها ببعض. إذن هذا الأمر الأول. والسماء ذات الرجع، والأرض ذات الصدع. وهذا من العجائب. نحن قدمنا في دروس ماضية، وخاصة في سورة النبأ، لما حدثنا الله سبحانه وتعالى قال: والمعصرات والمرسلات، وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. إذن عجب أن تتعجب من هذا الماء. كما قدمنا عندما يأتي الغيم هكذا، تأتي الطائرة فتختلق الغيم، هل تشعر به؟ لا. ومع ذلك يقول الله: ماء ثجاج، ماء منهمر بكثرة. ذلك في لطافة الغيم، ومع ذلك قد يغرق مدنا كثيرة. والأرض ذات الصدع، تجد الأرض، الطريق الذي سوي بالزفت والقار سميك تمشي عليه السيارات، تأتي تجد شجرة قد صدعته وخرجت. فهذه قدرة عجيبة على ليونة هذه الحبة، ومع ذلك تصدع الصخر والبيت وما شابه ذلك. ثم قال الله سبحانه وتعالى: والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. ثم قال: إنه لقول فصل. إذن القسم هذا جواب، إنه لقول فصل. إذن هو يعود على من؟
إنهم القرآن، والقرآن أخبرنا بماذا؟ البعث. القرآن أخبرنا من؟ البعث. إذن هو قول فصل، وقول فصل أي لا يرد. تقول فصل الأمر أي خلاص انتهى قضية. ومنها السيف، يقول سموه فيصل لأنه يفصل الشيء عن الشيء. لذلك إنه أي القرآن قوله فصل. والفصل ليس بالهزل. الهزل ضد الهزل هو الكلام الذي لا فائدة منه. لذلك نفى الله أن يكون كلامه هزل، إنه لقول وما هو بالهزل. كلمة هازل بمعنى هزل الأمر بمعنى ضعف، ومنها أخذ رجل هزيل أي ضعيف. فهذا القرآن ليس قوله ضعيف أو أخذ من باب اللعب أو أخذ من باب الترف أو الكلام غير مسؤول. هناك يتحدث الإنسان في أحوال معينة لكنه لا يقصد أي شيء، إنما كما يعني ثبت في سورة التوبة إنما كنا نخوض ونلعب. كلام ليس له ثمرة. لذلك الله نفى القرآن فصل ليس بهزل. لذلك الوليد بن المغيرة الذي سماه الله الوحيد لما قالوا له، يعني كان جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم وجعل يستمع والقرآن يسحر. كلما تعمق الإنسان في اللغة العربية عجب من هذا القرآن وتركيبه وعجيب صنعه وصنعته وغريب أسراره. كل كلمة لا تخطئ مكانها، كل معنى لا تستطيع أن تأتي بأفضل منه. فجلس يستمع فرآه بعض المشركين فذهبوا إلى أبي جهل وكان خاله، فذهب إليه قال له يا أبا الوليد إن قومك جمعوا لك مالا عظيما. قال وما ذاك؟ قالوا يقولون كأنك احتجت إلى محمد صلى الله عليه وسلم، كان فقير، وهذا يقول احتجت إلى محمد تريد مالا، لذلك جمعوا لك مالا. قال لقد علمت قريش أني من أكثرها مالا. قال إنهم لا يرضون، انظر إلى الخبيث بجهل هذا. قال إنهم لا يرضون حتى تقول. قال وما أقول؟ والله إن على كلامه لحلاوة، وإن عليه لطلاوة، وإن أعلاه لمثمر، وإنه أسفله لمغدق، وإنه يعلو ولا يعلى عنه. فقال له أو غير ذلك يا أبا الوليد؟ قال لا أجد إلا أنه سحر يفرق بين المرء وزوجه. لذلك قال سبحانه وتعالى ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ثم ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. لذلك على الإنسان أن يتدبر هذه المعاني. بس دقيقة.
إذا قال الله سبحانه وتعالى إنه يعود على من؟ على القرآن. لا قول فصل أي لا يرد حازم قاطع. ثم قال نفى الله زيادة في ذلك فقال وما هو بالهزل. ثم بين الله حقيقة ينبغي على الإنسان أن دائما تكون معه. ما هي؟ إنهم يعود لمن؟ إنهم يكيدون كيف؟ إنهم من؟ المشركون. هل تقدم ذكرهم؟ لا، لم يتقدم ذكر، لكن تقدمت في سورة البروج إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات. لذلك الله سبحانه وتعالى بين إنهم يكيدون، والكيد هو العمل بخبث. الكيد هو العمل بخبث. كيد ولا يكيدون؟ إنهم يكيدون كيدا، تأكيد، هذا تأكيد. الكيد أو المكر ابتداء مذموم. الكيد ابتداء العمل بخبث. إذا كان ابتداء تقول فلان كاد فلان إذا كان ابتداء، لأنه مبني على المخادعة والغفلة واقتناص الفرصة وعدم الشرف في المعاملة. هذا الكيد. تقول كاده إذا فعل به هذه الأمور. لماذا؟ لأن الإنسان يجب أن يكون صريح. لذلك الله رفض أن يكون بين المسلمين من يكون خائنا. لذلك وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء. خفت منهم لا تعمل بمكر، قل العهد الذي بيننا وبينكم مقطوع، حتى يكونوا واضحين. فالله سبحانه وتعالى بين أن المشركين يعملون بخبث، لكن إذا رددت عليهم كان مدحا. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. الأولى ذم والثانية مدح. الأولى ذم والثانية مدح. لذلك الله دائما ذكره، قال ويمكرون ويمكر الله ومكروا مكرا ومكر. هذه مشاكل الأستاذ. سمى مشاكل إذا رددت. لذلك الله عند هذا الأمر من باب المدح. لذلك قال وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. قال الله سبحانه وتعالى لما يريد أن يغلب الفضل ماذا قال؟ وجزاء سيئة، كأنه يقول لا تتشبه به، في باب أنه أخطأ ليس كيدا إنما خطأ. قال وجزاء سيئة، لكن من باب المكر عندما يمكر بك إنسان فتضاد هذا المكر أنت ممدوح لست مذموم. لكن لو كان ابتداء كما قدمنا في درس المطففين، قال الله سبحانه وتعالى ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. هل يذم الإنسان أنه يأخذ حقه كاملا؟ لا. هل يذم؟ لا يذم، لكنه إذا عامل غيره بعكس ما يريد أن يعامل يذم. لذلك وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. كيف إذا كان الحق لك أخذته كاملا، وإذا كان الحق عليك أعطيته ناقصا؟ لذلك إذا ابتدأ الإنسان بالكيد فهو مذموم، وإذا رد الكيد فهو ممدوح. لذلك الله قال يكيدون كيدا، التأكيد أنه ليس عرضا وليس فجأة وليس لمصلحة عابرة، ولكن لشيء تأصل فيهم وهو الكفر والعياذ بالله. لذلك قابله الله قال وأكيد كيدا. ثم قال الله سبحانه وتعالى مبينا أن عقابه ليس سريعا، قال فمهل الكافرين
هل هذا فأمهل الكافرين أمهلهم رويدا، هل لها آية مشابهة لها؟ إن الذين فتنوا المؤمنين ثم لم يتوبوا، فالله يقول يكيدون كيدا، إنهم يكيدون كيدا وأكيد ومع ذلك عقابه أمهلهم رويدا وأملي لهم إن كيد. الله سبحانه وتعالى يعطي فرصة وفرصة وفرصة حتى إذا لم يبقى لك عذر أخذك أخذ عزيز مقتدر. فرعون قال ما علمت لكم من إله غيري، ثم قال أنا ربكم فأمهله الله، ومع ذلك امتد بكفره، فلما جاء وقت القصاص قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. حتى في لحظة الموت متكبر، ما قال أنه لا إله إلا الله، قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. لا يريد أن يعترف بالله مطلقا، فقال الله الآن وقد عصيت قبل، الآن في لحظة الغرغرة اعترفت، واعتراف ليس سليما، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، أن من ادعى الألوهية سيرونه بأعينهم يقتل هو بعينه. لذلك الله سبحانه وتعالى بين أن أقسم بالسماء ذات الرجع التي تنزل المطر، وأقسم بالأرض التي يتصدع يتشقق عنها النبات، أن القرآن قوله فصل أي لا يرد، ثم قال وما هو تأكيد أنه فصل، وأن القرآن لا تجد فيه كلمة واحدة إلا وهي لا تجد لها مكانا آخر. لذلك الله يستخدم بعض الكلمات، نرسل الشياطين على الكافرين تأزهم أزا، هذه الكلمة لا تجد لها بديلا. تلك إذن قسمة ضيزى لا تجد لها مكانا آخر. تجد الله سبحانه وتعالى يذكر الكلمات اشمأزت قلوب الذين، لكن عند المؤمن قد اشعرت. تفضل. السلام عليكم. أعلن أن غدا إجازة. ممتاز. جزاكم الله خيرا، ستحرمون من أبنائنا. تفضل يا سيدي. شيخ مصطفى قطعها يعني. ها؟ نطلع شديد ما يصير. شيخ مصطفى إن شاء الله يقطعها. نعم. إذن يقول الله سبحانه وتعالى إنه لقول فصل. إذن عدنا مرة أخرى إلى أن الله يعظم القرآن. هل توجد آية تبين أن القرآن عظيم فيما درسنا؟ واحد. عما يتساءلون عن النبي. النبي العظيم قلنا ما هو؟ القرآن. أيضا أو البعث. نبي القرآن. تكلم الله عن القرآن. بالأمس أخذنا إنه لقرآن مجيد في لوح محفوظ. وأيضا قال سبحانه وتعالى إنه لقول رسول كريم. وما هو رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. فقلنا أن في آية الشمس أو تكوير أن الله سبحانه وتعالى كما قدمنا الآن أن القرآن كل كلمة في موضعها. لما قال الله سبحانه وتعالى إنه لقول رسول كريم، إذن رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين، 4 مكين مطاع ثم أمين. إذا خصمنا كلمة رسول يصبح 5. هذه الصفات الخمس لسيدنا جبريل دليل على عظمة جبريل. ماذا نفهم منها؟ نفهم منها أن الذي أرسله عظيم، وأنه مرسل بعظيم وهو القرآن، ومرسل إلى عظيم وهو محمد صلى الله عليه وسلم. هكذا تدبر. لما يقول الله إنه لقول فصل، أخبرنا بالمعاد وأخبرنا بالجنة
وأخبرنا بانتصار المسلمين وأخبرنا بالعزة وأخبرنا بكل ما يمت بصلته لنا نحن المسلمين أو صلة لمن هم كافرين، وأن دولة الباطل ساعة ودولة المؤمنين إلى قيام الساعة. ذلك الله قال إنهم يكيدون حاول أعداؤنا بشتى الطرق أن يطمسوا هذا الأمر ما استطاعوا. أول الأمر حاولوا والغوا فيه لعلكم تغلبون، حاولوا أن يشوهوا القرآن ما استطاعوا، حاولوا أن يشوهوا النبي ساحر كاهن شاعر مجنون كاذب ما استطاعوا. ماذا فعلوا؟ جاءوا إلى أصحابه أبعدهم عنا ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ما استطاعوا. ماذا فعلوا؟ منعوا النبي من الخروج فخرج، قاتلوا النبي في أحد بدر وأحد والخندق ما استطاعوا، قاتلته العرب في حنين ما استطاعوا. ثم انتقل أعداؤنا إلى التشكيك في القرآن في السنة ما استطاعوا. في آخر الزمان في القرن العشرين أواخر القرن التاسع عشر وأوائل العشرين ماذا فعلوا؟ حاولوا قدر الطاقة أن يبعدون عن القرآن بما يعرف باسم اللغة العامية. إذا يعني من الأشياء العجيبة وهي وجدت يعني كمال أتاتورك رئيس تركيا أول عمل قام به فرض اللغة اللاتينية. لماذا؟ حتى يحجب أبناء تركيا عن تاريخ، حتى لو كان تاريخهم بين يديهم تاريخ اللغة العثمانية لا يستفيدوا منهم. لماذا؟ لأنهم لا يعرفون هذه اللغة. لكن انظر كل هذه السنوات والبذل والمال وكل شيء وعادت تركيا مرة أخرى إلى حظيرة المسلمين بل ستموت. في ليلة ما صار العالم جاهلا لأنه لا يعرف، ومع ذلك كل ما بني انهدم وعاد الإنسان إلى أصله. لماذا؟ لأنه متشبث بقرآنه هو الذي وحدنا. كل ما نفعل قد يفرقنا يجمعنا القرآن من أقصى الأرض إلى أقصى الأرض شمالا جنوبا شرقا غربا كلنا نتحدث القرآن في صلاة واحدة قبلة واحدة. لذلك الله قال إنه لقول فصل إنه لقرآن مجيد في لوح محفوظ. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. لن تجد أبدا لن تجد كقوة هذا القرآن. وكيد الأعداء كما قال سبحانه وتعالى إنهم يكيدون كيدا. إذن أعداؤنا لن يصمتوا. يعني لا تظن أنك إذا اتجهت للدعوة أنك في معزل عن أعدائك. هم يعطونك أعداؤهم يعطونك بقدر ما لا يضرهم، وبمجرد أن تضرهم ينقلب. وهذا فضل الله سبحانه وتعالى أنه يكشف أعداءنا بطريقة لا تدع مجالا للشك أنهم أعداء. لذلك الدول الشيوعية كروسيا قاتلوا المسلمين قتالا شرسا، ومع ذلك ظل المسلمون هم المسلمين. في كل الدول العالم حاولوا أن يبيدوا المسلمين يعودون مرة أخرى. وما هو السر؟ هو القرآن الكريم الذي قوله لا يرد. نعم. وذلك الله هنا في النهاية فأمهل الكافرين أمهلهم. إذن الله يمهل سبحانه وتعالى يمهل. كل إنسان منا قد يقع منه معصية، قد يقع منه خطأ، قد تقع منه غفلة، لكن المسلم سريع الفيئة سريع الرجوع. أما الكافر فالله يجعله على كفره، يجعله الله على كفره. كلما زاد كفرا زاده نعمة، حتى إذا جاء يوم القيامة لم يجد شيئا. يعني الله سبحانه وتعالى هناك بعض المشركين يفعل الخير يتصدق ويساعد الناس، فماذا يفعل الله؟ يزيد في خيره وفي عافيته وفي ولده
كل حسنة يعملها يزيده في الدنيا، حتى إذا جاء يوم القيامة لا يجد شيء، يقول الله حسناتك أعطيت فيها في الدنيا، أذهبتم طيباتكم في حياة الدنيا استمتعتم فيها، خلاص انت هذا حقكم. المؤمن يعطيه الله، قد يعطيه في الدنيا وقد يحرمه في الدنيا ويدخر له في الآخرة، نسأل الله سبحانه وتعالى العافية. بس في سؤال؟ نعم أستاذ. تفضل. أنا أسمع أن الناس يقولون أن الشيوعية شيوعية، وما أدري معنى هذه الكلمة أو هؤلاء الناس. طبعا كلمة الشيوعية نأخذها باللغة العربية بمعنى الشيوع، والشيوع بمعنى أن كل شيء مباح. هي الفكرة لما نقول هذه أرض مشاع، أي ليس لأحد فيها حد. أشتري أنا وأنت أرض، ما حدك لا أعرف، لا أنا وأنت مشتركين فيها، يسمى شيوع. فالشيوعية لا نظرية قديمة أن أصل الإنسان أن كل شيء كان مشترك بين الناس، محاربة ما يعرف اسم الملكية الفردية تبسيطا، ولا هي عدة أفرع. يعني أن الإنسان لا يملك شيئا، لأن هذه فكرة الشيوعية، لأن عملية الطبقات غني فقير هذه معدومة. هم هكذا يقولون أن وجود الإنسان الأول كان كل الناس متساوي، كلهم كانوا يمتهنون الصيد والرعي، فليس هناك غني وليس هناك فقير. ثم بدأ الإنسان الخلل عنده غني فقير، ثم طبقة العمال، ثم طبقة الأثرياء، طبقة النبلاء، الملوك، وأصبحت هكذا الدنيا بزعمه. فإذا لابد أن نعيد مرة أخرى إلى نظرية الشيوعية. هذا خطأ، لأن عندنا مثل في الجزيرة نقول أنت أمير وأنا أمير، فمن يقود الحمير؟ إذا أنت أمير وأنا أمير، إذا من سيعمل؟ فالشيوعية فكرتها أن الناس كلها تعمل عند الحكومة. إذا من يجمع المال؟ الحكومة. إذا الحكومة فرد مثلي ومثلك، تستوي أنت من تعمل بأنا الذي لا أعمل أخذ نفسك. ثم بدأت فكرة ما يعرف باسم التجنيد، أنا أتجسس عليك، أنت تفسد العمل. لماذا تفسد العمل؟ لأنك لن تربح شيء، عملت أو لم أعمل سأخذ مال. فبدأت الانهيار عكس الرأسمالية. الرأسمالية تعظيم ملك الفرد. الرأسمالية أن الإنسان يحتكر ويجمع المال بشتى الطرق، قد أستغلك وقد أبني ثروتي على معاناتك. لذلك الرأسمالية قد يتحكم 5-6 أفراد في العالم كله من ناحية المال. والشيوعية عكسها بالفكرة، يعني ليست في الأخلاق. الأخلاق أمر آخر، نتكلم بالفكرة الأساسية. ثم بدأت عاد والليبرالية هي فكرة الحرية، أن الإنسان لا تضيق عليه في كل شيء، اجعله حرا بحيث أنه لا يتعدى على حقوق الآخرين، حر في أفكاره، حر في تعاملاته، حر في شرائه، بيعه، لبسه. هذه فكرة الليبرالية عموما، يعني كل هذه تبسيط، ولا لا كل واحدة لها فروع ولها تقسيمات ولها نظريات. وهؤلاء يعني أناس مستقلين. طبعا الشيوعية عندك ماركس هو أول من طرح الفكرة، ثم أصبحت له نظريات ما يعرف باسم التفسير المادي للتاريخ، وكيف وجد الإنسان، ونظرية أن هل يوجد إله أو لا يوجد إله. وأصبحت أفكار مبنية على الفكرة الأولى كيف وجد الإنسان. هي طبعا الشيوعية ظهرت بعد داروين الذي قال أصل الإنسان قرد. نعم. داروين فكرته دمرت نظرية النصارى. ما هي مبنى عقيدتهم؟ مبنى عقيدتهم واحد، أن الله خلق من آدم. ماذا فعل آدم؟ عصى. لما عصى ماذا حدث؟ لعن، لأن ذريته صارت ملعونة في الشفاء، فأصبحت ذرية آدم منذ آدم إلى عيسى وهي تحمل هذه الخطيئة. فجاءت نظرية الفداء،
وهو لا بد أن يكون جزء من الإله يفدي بني آدم عن خطيئة أبيهم آدم. فصارت عندنا الخطيئة والفداء، فأصبح عندنا عيسى هو الخلاص. إذا مبني على ماذا؟ أن آدم خلق. نظرية داروين ما هي؟ أن الإنسان أصله جزئيات صغيرة في مستنقعات، منذ تطور حتى صار الإنسان. إذن هل يوجد آدم؟ لا، عندهم لا. إذن نظرية داروين، هل يوجد آدم؟ لا. إذا لم يوجد آدم، هل هذه النظرية موجودة؟ لا. فاخترقها ما يعرف باسم ماركس يهودي، اقتنص هذه الفكرة فأسس نظرية الشيوعية، واقتنصها فرويد صاحب العلم النفسي وهو أيضا يهودي، واختارها أيضا دوركايم الفرنسي فيما يعرف باسم العلاقة الاجتماعية أو العقل الجماعي. كلهم بنوا نظرياتهم على نظرية داروين وكلهم يهود. نعم شيخ. وأيضا في التاريخ نسمع عن التتار. من هم هؤلاء التتار؟ التتار يعرفون أخواننا الصينيين. الآن عندنا هذه الصين فوقها ما يعرف باسم منغوليا. نعم. منغوليا. التتار هذا مثل ما تقول قبيلة. هناك أيضا قبيلة اسمها مغول، أيضا قبيلة أخرى. لذلك الذي لا يعرف التتار والمغول يظن أنهم واحد. هم ليسوا واحد، هم قبيلة في قبيلة. هذه التتار، قبيلة التتار منها جنكيز خان. واسمه إنسان. جنكيز خان اسمه توجيه، هو أصله توجيه، اسمه الأصل توجيه، لكن جنكيز خان يعني ملك الأرض. جنكيز خان يعني ملك الأرض. هذا الرجل ذكي جدا، عبقري، استطاع أن يوحد التتار، قبائل متفرقة استطاع أن يجمعها، ثم جمع مع التتار المغول، ثم وحد هذه الأرض وغزا الصين وأخذ الصين، ثم كون مملكة عظيمة جدا كان في حدوده هنا المسلمين، ما يعرف باسم خوارزم شاه، ملك العرب أو المسلمين. هذا تعارك مع جنكيز خان ففتح كما يقولون باب النار، فتح فم المغول، فانطلقوا من الصين حتى وقفوا على مصر. انطلق جنكيز خان في سنة 610 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم لفتح بلاد المسلمين، ولم يقفوا إلا يعني على حدود مصر في سنة 658. يعني ابنه وأبناءه حتى هولاكو حفيد جنكيز خان الذي دمر بغداد. أسمع عن هولاكو حفيده. ثم بدأ المغول بدأت معركة شرسة عرفت باسم شقحة سنة 702 هجرية، يعني بعد كم؟ بعد 100 سنة من انطلاق جنكيز خان. ثم في سنة انتهى تقريبا التتار، أصبح اسمهم احتلوا الهند وعرفوا باسم المغول في الهند، وظلت إلى تقريبا إلى قبل 100 سنة وهم يحتلون الهند المغول، واضح؟ إلى أن ظهر رجل في سنة تقريبا آخر 890 هجريا عرف باسم تيمور لنك. تيمور لنك هذا قاتل، يعرف أخواننا الأتراك، قاتل بايزيد وأسر بايزيد في معركة عرفت في آسيا الصغرى، أنقرة، حوالين أنقرة، معركة شرسة بين تيمور لنك المغولي وبين بايزيد، وأسر بايزيد. يقولون في الرواية أنه أخذه في قفص وذهب به إلى سمرقند، مملكته هناك في سمرقند. تيمور لنك، كلمة لنك باللغة المغولية تعني الأعرج، يعني تيمور
الأعرج. وصلى الله على محمد. الله. أستاذ هذا الشاه هذا انضم إلى التتار؟ قتل. قاتله التتار. هو الذي فتح النار عليه. يقولون اتركوا الترك ما تركوه. نعم. فكانت العقوبة هذه.